اهلا وسهلا بقناة رورو Games. اليوم راح نلعب Minecraft. نشوف بس شوي. okay continue. okay، مش مهم. بدنا نغير اللبس ما شاء الله، يعني ما بدنا اشي مهم. hair، okay. oh my god، والله هاد حلو. oh my gosh، ولا هاد. okay، خل شكلي بقرف بس okay عادي عادي. ليش؟ okay، لازم اعمل equip، لازم هاد ضروري. okay، eyes، نشوف بس. okay، الشعر كأني ما بعرف، ما علي اشي. مش مهم، خلينا بس نشوف نلبس لبس حلو. لو لبسنا، لا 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 لا، نشوف هون. okay، لا كله بفلوس ما شاء الله. اوه لا لا، ننزل. مش هاد، هذا اكيد بفلوس. خلينا، ما بعرف، ما شكلي اشي غلط ما شاء الله. هذا لازم اشتري اشي صار شو، مش مهم مش مهم. خلص هيك، خلاص ترى. okay عادي، هنعمل اي اشي. okay بس طبعا يا رب نلاقي قرية، لانه اذا ما لقيت انا مش ما حقدر افوز، وانا اصلا ما بعرف كيف العب هاللعبة ابدا. المهم انا بس بقتل حيوانات وباكل واعيش واموت، بس هاي حياتي في اللعبة. خلصنا اكل وقتل وبس. ايوه، ونوم. لا فيش نوم، فيش نوم، فيش نوم، لانه ما بقدر انام، لانه ما في تخت وكله موت، ما بلحق. بس لازم الاقي حيوان بس واكل وبس، هذا ندور على قرية بس. كيف بدي الاقي قرية هون؟ كيف بدي انزل انا اصلا؟ okay، هناخد كل اشي هون هون. okay، ماشي، اها خلاص. okay دقيقة، هناخد هاد، دقيقة، هاد دول ولا ما بيروحوا؟ okay okay شكرا. okay هنروح نشوف. مشكلة هلا بتغير هلا الوقت وبصير ليل واعيش في، يجي كل العالم، انه زي ما بعرف ليش عم بجوع هلا. هلا بدينا اللعبة، ليش عم بجوع؟ ليش؟ okay، oh my god، او ممكن كل ما اموت بجوع هيك يعني نحكي. هلا مش جوعانة، بس هلا بنطوا الاكل، الدجاج هاد بنط. okay، ايش في هون؟ والله اشياء كتير حلوة هون. ليش ما نستكشف؟ عادي، ما حيصير اشي، ما حيصير شي. okay، نحتاج فحم. okay هلا اذا كان يعني بس هيك. okay بس هيك خلص، فيش داعي، فيش اشي، فيش داعي اشيل اشي ولا اشي، مش موجود اشي اصلا، خلص عادي. okay حلو. yep انا راجعة. بدي ادور على مكان قرية اشي هون، ليش ما في؟ ما بعرف. okay ممكن يكون في هون. ايش في هون؟ okay ما شاء الله، هلا صرنا في الصحراء. wow صرنا في الصحراء. هلا انا عم اموت جوع مرة تانية. اوه في اشي هون. oh my God في اشياء هون. والله حلو. هلا المهم اني هلا اول شي اكل. okay ما oh my God، كيفك؟ اخبارك؟ مني لازم اقرب عشان اقتلها. okay هلا بحاول اشوف اشي، ما بقدر يعني استخدم كل هالاشياء. دقيقة. في فحم هون. okay يا شكلي هموت بدون اكل بدون اشي. والله في فحم. استنى. okay اظن هذا نحتاج. انسو، راجعين، نحن راجعين. وما استفدنا اشي. ولا اشي، ولا اشي استفدنا. يعني في شو هون؟ طيب والله في فحم بس. okay لازم نستنى. كمان بس أهم شوي. oh my God أنا كيف بدي أعرف إني أخدته ولا ما أخدته؟ المهم خلينا. okay okay ناخد كل شي، نشوف هلا بقدر اسوي. حلو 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 حلو. كيف بدي ارجع انا؟ والله hi، كيفك؟ حلي عني، thanks. okay هاي الضوء، خلص صرنا واحد. nice. oh my God، انت بتمزح معي، بتمزح معي. oh my God. هلا انا بس هحط لما احتاج. okay انا بديش اموت. حط هون وبس، ونشوفكم في الفيديو الجاي. bye.